السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هعمل لكم طريقة ام علي، يا رب تعجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. تحت على الشمال كلمة اشتراك، انزلوا دوسوا عليها وفعلوا الجرس واعملوا شير كتير واعملوا كومنت ولايكات كتير. طبعا انا جايباها جاهزة ام علي. انت لو عندك اللي هو الفطير ده او الباتيه او الحاجات اللي هي من الفرن اللي هي السادة دي وسبتيها نشفت خالص، نشفت عندك، ما ترميهاش. انت بتكسريها وبتحطيها في صينيه وبتعملي اللبن وهتعملي الخطوات اللي انا اقول عليها دلوقتي. بس انا جاي عندي ام علي اللي هي الجاهزه عشان لو في ناس ما بتعرفش تعمل ام علي اللي هي الجاهزه دي. يلا نبدا الفيديو واقول لكم هنعمل ايه. بسم الله. اول حاجه طبعا انا هسخن اللبن. انت لو اللبن بتاعك اللي هو اللبن العادي ده بتغليه على النار وبتحليه، يعني بتحطي السكر بقى على حسب ما انت عايزه، انما عشان اللبن بتاعي بخيره فطبعا هحطه في البوله بتاعه اللبن وهغليه وهحليه. طبعا كيلو لبن على ام علي اللي هي الدريم دي، اي بقى كميه عندك حط عليها كيلو لبن. طبعا بعد ما حطيت اللبن بقى انا هحليه كده. حط برضه طبعا السكر على حسب الرغبه، مش هقدر اقولك تحطي قد ايه. انا هحطه على النار يغلي وبعد ما يغلي هقول لكم هعمل ايه. طبعا وبعد ما اللبن بتاعي غلي خالص معايا هنعمل بقى، نطلع بقى ام علي كده. جبت السرتيش اللي انا هشتغل فيه وهحطها بقى كده في السرتيش وهوزعها بالشكل ده كده. وهنزل بالكيلو اللبن مغلي محليه، طبعا حاطه فيه سكر على حسب الرغبه بتاعتك انت بقى، ما اقدرش اقولك تحطي قد ايه. كده بالشكل ده. وهحط عليه معلقه كبيره زبده. لو مش متوفر عندك زبده حطي معلقه سمنه كبيره. وهدخلها بقى الفرن دلوقتي على درجه 180 وبعد ما تخلص هوريكم شكلها عامل ازاي. وطبعا ده شكل الصينيه بتاعتنا بعد ما طلعت من الفرن، شكلها حلو جدا. جربوها وقولوا رايكم ايه. وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك وتعملوا شير للفيديو وتعملوا سبسكرايب. واللي عايز اي حاجه اكتبها لي في الكومنتات تحت. مع السلامه.